السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بمتابعين صفحة تعلم الرياضيات بسهولة. إذا إن شاء الله في الفيديو نصحو التمرين التطبيقي رقم 3 من درس نوسيون دو باز الجيومتري. إذا هاد التمرين راه طرقنا ليه ولا طرحته عليكم في الفيديو رقم 3. بالنسبة لهاد الدرس إذا عندنا كونسيديري لا فيغور سيفون، إذا نعتبر الشكل التالي. إذا عندنا المستقيم دي بريم وعندنا النقطة بي وإن تنتمي إلى المستقيم دي بريم. إذا عندنا السؤال الأول تخاص إلى ضغط دلتا باسون باغ بي إي باراليل أ دي بريم. إذا نشوفو الشكل في الصفحة الثانية بشكل أوضح ولا بالصورة واضحة. إذا عندنا تخاص إلى ضغط دلتا، إذا خصنا مستقيم دلتا باسون باغ بي يعني يمر من بي وعمودي ويوازي دي بريم. إذا في هاد الحالة اش خاصنا نديرو؟ نحتاجو ليكير ونرسمو واحد المستقيم بيربونديكولار ا دي بريم، يعني مستقيم عمودي مساعد اللي هو ليس عندنا باش نرسمو المستقيم دلتا. إذا رسمنا مستقيم عمودي في أي مكان على دي بريم، مثلا هذا المستقيم، إذا هذا مستقيم فهو مستقيم مساعد فقط، هذا يعاوننا ما نحتاجوش من بعد. ثم إذا هذا مستقيم عمودي ثم نشأو مستقيم دلتا يمر بي وعمودي على المستقيم المساعد. إذا يمر من نقطة بي وعمودي على المستقيم الجديد. إذا رسمه باللون الأصفر مثلا، ثم نطول واحد شوية باش يكون واضح مزيان. إذا هذا هو المستقيم دلتا، ثم تخاص إلى ضغط دلتا بريم باسي باغ ان اي بيربونديكولار على ضغط دي بريم، يعني نرسم مستقيم المار من ان والعمود على دي بريم. إذا الرسم توا سهل. إذا رسم المستقيم المار من ان والعمود على دي بريم، إذا هو عمودي وهذا المستقيم، هذا المستقيم مستقيم دلتا بريم. ثم أخيرا تخاص إلى ضغط دي باسون باغ بي اي بيربونديكولار ضغط دي بريم، يعني المستقيم مار من بي والعمودي على دي بريم، يعني يمر من نقطة بي وعمودي على دي بريم. جيد. إذا عندنا عمودي وهذا هو المستقيم مستقيم دي. السؤال اللي بعد، إذا عندنا السؤال رقم 4، إذا عندنا مونطخي كو دلتا بيربونديكولار ا دلتا بريم، خصنا نبين أن المستقيم دلتا عمودي على دلتا بريم. إذا تذكرتوا معايا في الفقرة ديال إنشاء مستقيم متوازيين شنو نديرو؟ تنشئو واحد المستقيم كيما نشأنا دابا، عندنا المستقيم الأصلي تنشئو واحد المستقيم عمودي عليه، مفهوم؟ هذا مستقيم مساعد، ثم تنشئو مستقيم آخر عمودي على المستقيم فتعطينا متوازيان، مفهوم؟ هنا كاين عندنا 3 ديال النتائج. كاين أول حاجة عندنا المستقيمان متوازيان، وكاين هنا التعامد الأول، ثم التعامد الأول. هذا التعامد الأول هو هذا، يعني المستقيم عمودي على المستقيم، ثم هذا المستقيم عمودي على المستقيم، مفهوم؟ يعني إلا تحققوا لك جوج يتحقق لك الثالث. عندك التعامد مع التعامد تعطينا التوازي، عندك التوازي والتعامد تعطينا التعامد، وهذه اللي نستعملوا باش نبرهنوا على هذا السؤال هذا. إذا نبين أول حاجة نبين أن دلتا عمود على دلتا بريم. إذا أول حاجة عندنا في المعطيات أن دي والدي بريم متوازيان، هذا عندنا في التمرين أن دلتا والدي بريم متوازيان. إذا قلنا دلتا باراليل ا دي بريم، هذه النتيجة رقم 1. ثم عندنا كذلك أن دلتا بريم بيربونديكولار دي بريم، هيا عندنا دلتا بريم بيربونديكولار دي بريم et delta prime perpendiculaire à d prime. إذا ماذا نستنتج؟ إذا عندنا توازي، إذا عندنا دي بريم يوازي دلتا وعندنا دلتا بريم عمودي على دي بريم، إذا دلتا بريم عمودي على ماذا؟ عمودي على دلتا. دونك عندنا دلتا perpendiculaire à
ا دلتا بريم. واضح؟ ثم نشوف السؤال اللي من بعد. عندنا دي يوازي دلتا بريم. اذا خصنا نبينو ان دي يوازي دلتا بريم. اذا عندنا في المعطيات ان دي عمودي على دي بريم و دلتا بريم عمودي على دي بريم، اذا نستنتج ان دي و دلتا بريم متوازيان. قلنا دي perpendiculaire à D' et delta prime perpendiculaire aussi à D'. Donc D parallèle à D'. نتمنى أنكم استفدتوا من التمرين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.